القصيدة مهداة إلى المرحوم فريض العاجيبي بقلم الشاعر قيس أبو عسكر الفتلاوي. فريض والحزن يوم 40ك حان، وبكت عين عليك وروح والحزنانة. فريض والحزن يوم 40ك حان، وبكت عين عليك وروح حزنانة. ترى الديرة وأهلها وناسها الطيبين، انهدم سور العشيرة وطاح بنيانه. إلك هاي العشيرة اليوم حزنانين، وفراقك من رحت يا الغالي أذانه. يا جرح العشيرة البيك منكوبين، امكانك بالسلف موجود عنوانه. أعز اليوم فاهم واحنا موجودين، وكل يعقوب أعز اليوم ديوانه، وكل يعقوب أعز اليوم ديوانه.